ولذلك تنقل لنا الآيات الشريفة هناك حوار يدور بين أهل الجنة وهم على سرر متقابلين. واحد يسأل الثاني يقول له: أنت ما سبب دخولك إلى الجنة؟ يقول: أنا والله بعملي الصالح، عندي أعمال صالحة، أساعد الناس، أدفع صدقة، أزور الحسين عليه السلام. الثالث أنه بسرور أدخلته على مثلا قلب مؤمن. واحد يسألوه يقول له: ما هو سبب دخولك إلى الجنة؟ يقول: إن سبب دخولي إلى الجنة مضمون الآية: إنا كنا في أهلنا مشفقين. أنا كانت أخلاقي جيدة مع أسرتي، بعكس أولئك الذين ماذا؟ بالشارع تشوفه من الملائكة مع الناس، لكن بمجرد أن يدخل مع أسرته يكون فرعون ويكون متجبر على أسرته. فهؤلاء الذين يدخلون الجنة ببركة أنهم ماذا؟ أخلاق حسنة مع أسرته، مع زوجته، مع أبنائه. أما الزوج الذي ينادي زوجته مثلا بمثلا أسماء قبيحة، أو يناديها مثلا أحيانا بأسماء الحيوانات، أو أحيانا يعتبرها مجرد خادمة، أو مجرد أنه هي امرأة ضعيفة لا قيمة لها، أصلا أنا جبتك إلى هذا البيت حتى تكونين خادمة إلي ولأمي، أنت أصلا لا إلش قول ولا إلش رأي، أنت فقط تسمعين وتقولين السمع والطاعة. المرأة لها كيانها،